جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. تعيش الملكة، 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 تعيش الملكة. استاذ تاتيا، نحن ناس عاديين ومعنا شوية هدايا بدنا نقدمهم لملكتنا. هي الهدية إلك مولاتي، بتمنى إنك تقبليها. صاحبة السمو، أبو كوسوم بعت هالعملة الذهبية إلك وقال إنه كتير بتفرح قلبك، لو سمحتي اقبليها. حضرة الحكيم، فكرت إنك ما رح تجي مشان تودعني. إيه عزيزتي، أنت تفكيرك كان بمحله. هالحكيم المتكبر اللي قدامك ما قدر يكون قدوة حسنة إلك أبداً. لا حضرة الحكيم، أنا تعلمت كتير شغلات منك.